اوعى تشتري رخام لمطبخك. تعال اقول لك، الغلط الشائع عندنا ان احنا بنقول على القطعه اللي فوق المطبخ رخامه المطبخ، والحقيقه انها جرانيت. طب ايه الفرق بين الرخام والجرانيت؟ اسمع يا سيدي، الرخام ماده حجريه مسامها مفتوحه، وده اللي بيخليها معرضه للخدوش، يعني مش هتتحمل اي اداه حاده زي السكاكين ولا الاحماض. حتى الميه هتخليها بعد فتره قليله تنقر ويبقى شكلها وحش جدا، ولان ده مطبخ وفيه استعمال للسكينه وليمون وخل، واقل حاجه فيهم ضرر هي الميه. فتخيل بقى الحاجات التانية ممكن تعمل ايه، وفي الاخر هتغيرها وتجيب قطعه جديده، والسعر بقى راكب صاروخ. عشان كده الاختيار الافضل ليك هو الجرانيت، نظرا لانه ماده بركانيه بتتحمل الخدوش والاحماض. ولو مطبخك عموله او جاهز، اختار انت الجرانيت بنفسك عشان تشوف الشكل واللون اللي يتماشى مع مطبخك. وزي ما قلت لك قبل كده، مصري او مستورد، الاتنين نفس الجوده والصلابه، والفرق بينهم حاجات بسيطه. شوف الفيديو اللي قبل ده عشان تعرف اكتر، ولو عايزني اساعدك ابعت لي رساله وهتواصل معاك. عرفت بقى ليه انا قلت لك